بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم علمنا ونفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبتي في الله، عدنا معكم استكمال دورة ال HTML وال CSS. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على المدخلات أو خانات الإدخال في ال HTML. يعني الأدوات التي تمكننا من إدخال المعلومات والمعطيات في صفحة الويب، كالرقم السري والبريد الإلكتروني وإلى آخره. إذا سنتعرف على هذه المدخلات وكيف نقوم بدمجها في صفحة الويب. input هكذا، ثم هنا نكتب type، يعني نوع المدخلات هنا type، ثم بين مزدوجتين نكتب هنا text أو نوع هذا المدخل، هل هو نص أو بريد إلكتروني أو رقم سري إلى آخره. إذن سنفصل في هذه الأشياء إن شاء الله. إذن type، ثم نقوم بإغلاق الوسم على هذا الشكل. إذن هو وسم أحادي كما تلاحظون. إذن الآن ننتقل إلى محرر النصوص نوتباد بلس بلس لنتعرف على أنواع هذه المدخلات. إذن قبل أن نبدأ في التطبيق، إذن التايب قد يكون هنا التايب ممكن. إذن هناك عدة أنواع. إذن أولا تكست، أي نص، أي أننا ندخل نص أو جملة أو فقرة كاليوزر نيم إلى كما ترون في المواقع، أو باسورد هكذا. عند كتابة الباسورد فإن المدخل لا يظهر. ثم الإيميل هكذا، ثم هناك التكست والباسورد والإيميل. إذن نذهب إلى محرر النصوص لنطبق. نقوم بمسح هذه الأشياء. إذن لحد الساعة الحمد لله تعرفنا على عدة وسوم، وهي وسوم أساسية في لغة ال HTML. إذن هنا اكتب input، نبدأ أولا بالإنبوت من نوع تكست أي نص. إذن لكي نرى، إذن نعمل حفظ. هنا اكتب هنا عنوان مثلا أو تكست، ثم نعمل حفظ، ثم نقوم بالتوجه إلى test2.html لكي نرى النتيجة. إذا لاحظ أخي الكريم هنا، إذا تكست، إذا هنا خانة الإدخال، هنا يمكنك إدخال أي شيء هنا. نعم، إذا هناك نوع آخر وهو الباسورد مثلا. باسورد
إذا بنفس الطريقة يجب أن تنتبه إلى طريقة كتابة هنا التايب التكست والباسورد، لأنه إذا أخطأت في كتابة فقد لا تحصل على النتيجة التي ترجوها. إذا هنا أقوم بريفريش. إذا لاحظ هنا باسورد، كذلك هنا باسورد عندما أكتب. إذا فإن النص أو المدخل لا يظهر. هناك نوع آخر، الإيميل أو البريد الإلكتروني. بنفس الطريقة أكتب إيميل، هنا أعمل BR للعودة إلى السطر، ثم أكتب هنا إيميل على هذا الشكل. في هنا يمكنك أن تكتب هنا تكست أو الباسورد أو الإيميل بين مزدوجتين أو بين نقطتين، بين فاصلتين رأسيتين كما يظهر هنا. إذا هناك عندك طريقتين، إما المزدوجتين أو فاصلتين على هذا الشكل أو على هذه الشكل. إذا أقوم بالحفظ ثم أذهب لأعمل ريفريش. إذا لاحظ هنا، إذا بعد أعمل ريفريش، إذا هنا إيميل تكست باسورد. إذا هذا كل ما في الأمر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.